في متاهات الدروب شهد تقاطر سائغا حلوا عذوب، فاستلهم العلياء من نفحاته واستشفل الأدواء. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقد شاركت في دورة السراج المنعقدة في جامع الشبلان في أبها، فسرني وأبهجني ما رأيته من حسن التنظيم في هذه الدورة المباركة، وكذلك أيضا في نوعية من شارك فيها من الطلبة، حيث كانوا متميزين في حسن استماعهم ومشاركاتهم ومداخلاتهم، مما سيكون له الأثر الكبير إن شاء الله عز وجل في إيصال العلم الشرعي على طالبيه والحريصين عليه. والشكر هنا موصول للمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد في أبها على رعاية هذه المناشط، وكذلك أيضا لهذا الجامع المبارك لاحتضانه لهذه الدورة المباركة، كما يشكر المكتب التعاوني على جهوده المتنوعة في الدعوة إلى الله عز وجل على شتى الصعد وفي جميع المجالات. نسأل الله عز وجل لهم التوفيق والسداد والإعانة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.